السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جيتكم vlog خفيف ظريف وبزاف شباب. اليوم راح نروح نزورو واحد البلاصة، يعني تعتبر هذه المنطقة اللي حنزوروها هي الحارسه لولاية بجاية. Voilà، alors نتمنى ان شاء الله تدعموا la chaîne تاعنا وتخلوا لي petit like وتبعوا الفيديو تاعي حتى الاخر. Voilà، لحقنا هنايا لهاد الطريق هادية من هيك زيكوات كاب كاربون، ومنا طلعه ليما قرايه. وين نبداو، منا ولا منا؟ نروحو قرايه. Voilà، alors رانا طالعين ليما قرايه. Voilà، رانا هنايا لحقنا الطلعة. هنا كاين هاد الطاكسيات هادو مصفوره، هادو يطلعوا ثاني ليما قرايه. Voilà، منا تبدا الطلعة والدخله تاع يما قرايه. Voilà، alors هنايا رانا لحقنا la place تاع يما قرايه، قارينا من هيك في ال parking. هي هاي الفوقه. هنايا كاين petit espace هكذايا للدراري صغار يلعبوا فيه. Voilà، كاين هنايا des jeux، كاين من هنايا تا وين يبيعوا الماكلة، وهادو مثلا داروهم جدد، شوفوا بزاف شابين. Voilà، دوك حنا رانا رايحين نطلعوا ليما قرايه. بسم الله. Voilà، والطلعه من هنايا رانا طالعين. شابين هادو. شاد سبحان الله، زغد وحده. Bijoux kabyles كاين هادو زعما تاع المرجان شابين تاني. Voilà، des garnitures des souvenirs ديهم معاكم. هيا نطلعو. Les crêpes. Les donuts. Les donuts. شوفوا هادو ثاني شابين des coffres. شتاو؟ Des chopes. Voilà. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هيا دوك نبداو الطلعة تاعنا. هاي الفوق مع هاد السخانه راهي الوحدة. واش نحكي لكم واش حيلحقنا للفوق، مازال طالعين واحد العيا واحد السخانه. شوفوا منا الغابة شحال شابه. Voilà هي الفوق، هايلك فوق. مازلنا طالعين، عييت. اللي يمشي شوية يحبس يريح. ايزار. Oui. شفنا oui، ها هو ال parking لتحت. طلعتي هاتي تشوف. ايوا عييت. خصني يجي يديهولي كيما المرة اللي فاتت. مالك؟ رانا وصلنا، enfin وصلنا. هاولي كيما كورايا حمار. ها هو البحر، هاي ليتو هنا البرودة راهو كان البرودة هذه تستاهل تطلع على جالها. Oui يا climatiseur ماتير شحال شباب البحر. شوف ملي كتبان هذيك الجزيرة واقيلا تاع بوليماط. لا ديك تقدر. هذا يبيع les cadeaux، les bijoux kabyles. السلام عليكم. مزيان متنا بالعطش. كلمة جبت هذه مش تسوى. هايلة عرقانة. زعما رانا سخونين ما نقدروش نشربوها هكذا. ما بقيتش ما نطلعو للفوق كي كل ما تصبري روحك به. هاو الماء شغل هاو الماء. هاو كاين صح. هاي نكملو، رانا قريب نلحقو وراي الزوج. ما تقولوش وقت السخانة تاع الصح. نطلعو شوفي هيك هذيك وين محوطه هكذا شغل يتبان هكذا لتما. هذيك هي بوليماطا هي والله هي puisque هي الخارجة هكذا. وهاي الجزيرة هذيك ما تبانش مليح parce que ما تبانش بيها قريبه الاخر. وين راهم يدوروا jet ski هذا؟ اليوم تاع البحر. Oui هيا نطلعو وما نريحو شوية الفوق. مساكن كاين بزاف والله يحط قرعه. Oui مش هقدر طالع. اللي يجي لهنا c'est pas la peine يجيب بال talons ولا بكاش بليغة، غير ضربوا baskets وما تخافوش. رانا لحقنا، رانا لحقنا. واخيرا لحقنا لقلعه يما قورايا. كانت يعني واحد السخانه، bon هنا رانا في اوت، كانت واحد السخانه واش نحكي لكم، يعني ما جينا نلحقوا سوفرينا، mais ماشي خسارة parce que شوفوا la vue تاعها بزاف شابه. قاعة التدريب وقاعة الاجتماع. ممكن اجتماعات. سلام. ممكن قاعة اجتماعات صح. طلعوا منا شوفوها. بزاف بزاف شابة. لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog تاعنا. Alors ما تنساوش تخلونا petit like، ونتلاقاو ان شاء الله في les vidéos الجايين. سلام.